السلام عليكم، مرحبا بكم في هاد لا نوفيل فيديو من سلسله ديال الدروس ديال باك ليبر بالدارجه مع مول الفرونسي. وكيف ما كتعرفوا البروغرام ديال الباك كيتكون من ثلاثه ديال المؤلفات اولا ثلاثه ديال الروايات. من بين هاد الروايات كاينه روايه ديال لو بير غوريون وهي اللي غادي نشوفوا في هاد لا فيديو. وكيف العاده غادي نبدا اولا بتحديد بعض المعلومات اللي كتعلق بهاد الروايه. اولا غادي نشوفوا هنا لو تيتر دو لوفر هو العنوان ديال الروايه. هنا عندنا بالضبط لو بير غوريون، وهنا هاد الروايه هادي كتحمل الاسم ديال لو بيرسوناج برينسيبال، يعني ديال الشخصيه الرئيسيه اللي عندنا في القصه. هاد الحاجه اللي خصنا نردوا على البال هو هاد لو تيتر هذا خاصو يتكتب كيف ما هو. يعني هنا لو بير كنبداو بي بلا ماجيسكول، يعني بي كبيره حرف كبير، و جي حتى هي ديال الغوريو حتى هي كبيره، باسكو هنا كنهضروا على ان بيرسوناج، هذا سي ان نون بروبر. الوغ هنا لوتور اولا الكاتب ديال هاد الروايه هادي هو اونوري دو بالزاك. الوغ اونوري دو بالزاك تزاد في 1799 تور هادي واحد المدينه في فرنسا، ومات في 1850 في باريس. لا دات دو بوبليكاسيون ديال هاد الروايه هادي، يعني التاريخ ديال النشر ديالها هو 1835. هنا خصنا نردو البال واحد المساله، هو ان لا دات دو بوبليكاسيون ولا دات ديكريتور كيختلفوا. لا دات اولا التاريخ فاش كتبات الروايه ماشي هو دائما التاريخ فاش كتنشر، يعني يقدر تكون واحد الفرق بيناتهم. هنا لو جونغ اولا النوع الادبي، هنا كنهضروا على ان رومون رياليست. هاد لو جونغ هذا ما كيتبدلش، ما حدنا ما بدلناش لو رومون، حنا باقي كنهضروا لو بير غوريو. الوغ لو جونغ تيبقى دائما هو. لو سيكل سي لو 19 سيكل، يعني في القرن التاسع عشر فاش كتبات هاد الروايه. اوتر اوفر دو ميم اوتور، هنا من بين الاسئله كيتطرحوا علينا هما شنو الروايات اولا اعطي بعض الروايات اللي الاخرى اللي كتب مثلا هاد الكاتب هذا، اولا اعطي بعض الروايات ديال نفس الكاتب. هنا من بين الروايات كاينه إليزيون بيردو وكاينه اوجيني غراندي. مزيان. هنا كيف ما كتعرفوا هاد الطابلو هذا تيكون من بين لي بروميير كيسيون، يعني تيكون لا بروميير كيسيون السؤال الاول اللي كيتعطى مورا التكست. يعني السؤال الاول اللي كيجي في لا كومبريهنسيون هو هذا، كيسولك على بعض العناصر من هاد المعلومات اللي كيتعلقوا بهاد النص اولا بهاد الروايه. وفي بعض الاحيان كيجي السؤال بطريقه اخرى، هما تيحددوا لك بالضبط العناصر اللي خاصك تهضر عليهم. من بعد غادي نشوفوا شنو هما العناصر ولا شنو هما الشخصيات الرئيسيه ديال هاد الروايه هذه. اول شخصيه رئيسيه اللي غادي نتعرفوا عليها هو لو بير غوريو، اولا السميه ديالته كلها كامله هي جون جواكيم اولا جواكان اولا جواشان. يعني هاد السميه هذه تقدر تنطق بثلاثه ديال الطرق. غوريو الياس، يعني هذه السميه ديالو كامله. اش يكون هذا؟ ان اونسيان نيغوسيون، يعني واحد التاجر قديم، اوفريي فيغ ميسوليي، يعني كان واحد العامل كيصنع في المعجنات وكيبيعهم، وقدر انه يدير اون فورتون يعني في الوقيته ديال لا ريفولوسيون ولا الثوره اللي كانت في اوروبا خصوصا في فرنسا. الوغ il a pu vendre ses farines en décuplant leur prix. alors كان ديك الساعات كيبيع الطحين وكان كيزيد، يعني تيضرب تقريبا هذا الثمن هذا في 10 المرات، يعني دار لاباس كيف ما كنقولوا انه كيزيد في الثمن ديال هذا الطحين، وبالتالي يقدر انه يحصل على واحد الثروه كبيره في هذيك الوقيته. الوغ ريستي فاف يعني ارمل، بقى ارمل ولكن مع جوج البنات، افيك دو في كي لي دولاتر، يعني مع جوج بنات اللي كان تيبغي بزاف، يعني كيبغيهم بزاف هادو بناتو. il dote chacune d'elles de la moitié de sa fortune، يعني كل وحده منهم كنعطى عليها اون دوت. اشنا هي اون دوت؟ هي واحد المبلغ كيعطيه كتعطيه المراه لراجلها، يعني هذه في الثقافه ديال اللي كاين في اوروبا، او لا واحد المبلغ كتعطيه المراه او الراجل اللي بيتزوج كيعطيه واحد لا سوسيتي كيتبرع به لا سوسيتي. ولكن هنا بالضبط هنا لو بير غويو خلص واحد النص ديال الثروه ديالو، خلص على كل وحده فيهم للراجل، يعني عطاه الراجل ديال بنته اللي بيتزوج بنته.
من بعد غادي نشوفوا من بين لي بيرسوناج برينسيبو كاين اوسي اوجين دو راستينيا اللي غادي نشوفوه في بزاف ديال يعني كاين في بزاف ديال لي زيفيرمون. الوغ شكون يكون هاد اوجين دو راستينياك؟ هو لو فيس دو بارون دو راستينيا، نقدروا نقولوا ولد واحد الملك، الملك دو راستينياك. الوغ il est venu de Charente، جا من شارونت، هي واحد المدينه. الوغ pour étudier le droit، يعني شارونت جا من واحد المدينه في فرنسا لواحد المدينه اخرى، يعني العاصمه بالضبط هي باريس، باش يدرس القانون. اللي تو دابور سول، في الاول كان جا وحيد، من بعد قدر انه يحصل على شركات في الحياه. شكون هادو بالضبط؟ يعني دوطخ بيرسوناج غادي نعرفوهم، شخصيات وحدين اخرين. كاينه مدام دو بوزيون، وكاينه مدام دو نيسانجون. مدام دو نيسانجون هي وحده من البنات لو بير غوريون. الوغ الام سيت ديرنيير، يعني كانت تبغي كثر هاد لا ديرنيير، يعني مدام دو نيسانجون. الوغ امبيسيeux mais humain، il n'a pas de talent et cherche une riche maîtresse. هو ما كانش عنده حتى شي موهبه، ولكن كان تيقلب دائما على شي عشيقه اللي هي اللي لاباس عليها كيف ما كنقولوا. parmi les personnages كاين ايضا بين الشخصيات كاين ايضا فوتران الياس جاك كولان الياس ترومب لا مور. هذه سمي ديال طويله، ومن بعد نعرفوا علاش تسمى بهاد ترومب لا مور. الوغ هذا سي ان اونسيان فورسا، يعني واحد الشخص اللي تحكم عليه من قبل بالاعمال الشاقه، وكان كان تيميل الانتقام الاجتماعي، كان عزيز الانتقام الاجتماعي. الوغ الى لار دو ترانسفورميسم. الوغ ها شنو هو لار دو ترانسفورميسم؟ الوغ هذا واحد النوع من الفنون، يعني كاين جوج الانواع اللي كيقصدوا بها هاد الترانسفورميسم. يا وتلقى واحد الشخصيه في واحد يعني في واحد المسرحيه ولا هذا كيتحول، يعني كيكون هو ذكر وكياخذ الدور ديال الانثى، يعني كيلبس بحال شي امراه وكياخذ الدور ديال المراه في هذيك المسرحيه. او لا هذا واحد الفن اخر اللي كيقدر كيمكن من هذيك الشخصيه من انه يبدل الحوايج ديالو في واحد يعني في واحد الوقت زمني اللي هو قصير بزاف. الوغ اي سي بليي لي فابل ا سا فولونتي. الوغ كان تيقدر انه يقنع مثلا هذوك لي فابلين الضعفاء كيف ما بغا، ويديهم كيف ما بغا، ويقنعهم كيف ما بغا. الوغ الي دينونسي انفويي اون بريزون. الوغ تمت ادانته وايداعه السجن. من بين لي بيرسوناج كاينه اوسي لا كونتيس اناستازي دو ريستو. شكون هاد لا كونتيس اناستازي؟ هي لا في اني دو بير غوريون، يعني البنت الكبيره ديال لو بير غوريون. ملي كنقولوا اني يعني البنت الكبيره، او لا الولد الكبير، او لا الاخ الاكبر، او لا الاخت الكبرى، هادشي كنقصدوا باني. الوغ كانت ناكره وما كانش كتبغي. الوغ الي لا ميتريس دو ماكسيم دو تراي. الوغ كانت هي العشيقه ديال واحد لو بيرسوناج اخر سميتو ماكسيم دو تراي. الوغ راستينياك jette son dévolu sur elle avant de devenir l'amant de sa sœur Delphine. الوغ في الاول كان يعني بحال كان كيتودد ليها وكان باغيها، لكن من بعد ولا قدر انه يولي العاشق ديال دولفين ديال اختها. الوغ هنايا نشرحوا هذه المساله. هنا سميتها هذه البنت هذه سميتها اناستازي، ولكن اناستازي ما تبعناش غوريو او لا شي حاجه اللي كتعود على سميت باها. علاش؟ باسكو تو سامبلومون هنا في الثقافه هذه اون فوا كتزوج البنت كتولي كتنتسب لراجلها. الوغ راجلها هو سي دو ريستو او لا ريستو. الوغ اللي تتسمى هذه اناستازي دو ريستو. من بعد غادي ندوزو سي كاينه لا بارون. هنا علاش نسميو لا بارون لا كونتيس؟ تو سامبلومون هاد البنت هذه ملي كتزوج واحد لو بارون كتسمى هي في حد ذاتها لا بارون، بحال قلنا ملك والزوجه ديال الملك. الوغ لا بارون دولفين دو نيسانجون عاوتاني لا ميم شوز. هنايا هذه البنت لا في كاديت دو بير، يعني البنت الصغيره ديال لو بير غوريون، وتسمى ثاني دو نيسانجون على راجلها اللي هو نيسانجون، يعني على كنيت راجلها. الوغ نشوفوا هنا شنو واقع في هذه القصه هذه من هذا لو ريزومي هذا. الوغ القصه كتبدا في باريس اوتون 1819، يعني كتبدا في القصه في باريس ولا في باريس، يعني هذا المكان. ولكن من بعد غنحددوا المكان اكثر. الزمن هو خريف 1819. فين بالضبط؟ في واحد لا بونسيون مينابل دو لا رue دو نوف سانت جونفييف. الوغ هنا بالضبط المكان هو واحد النزول، نسميوه بالضبط النزول ولا واحد الاقامه
في واحد الزنقه سميتها نوف سانت جونفييف. هاد الاقامه هادي سميتها فوكر. علاش تسمات على سميت لا توناسيير، يعني تسمات على سميت مولاتها، يعني مولات هذيك الاقامه ولا صاحبه النزل. alors ce que toi des pensionnaires et des habitués du quartier qui ne viennent y prendre que le dîner. alors هنايا في هذا النزول هذا كاين بزاف لي بونسيونير، يعني بزاف الاشخاص اللي ساكنين ولا النزلاء واللي ما كيجيو في غالب الاحيان الا باش يتعشاو، يعني باش يبين لك سيكو هما ما كيكونوا الا في الليل غالبا. alors ils ont pour le nom pour nom غادي شكون نعرفوا سمياتهم هادو، غادي نعرفوا هنا السميات، من بعد غادي نعرفوا هاد لي بيرسوناج سورتو لي بيرسوناج برينسيبو نعرفهم خلال الاحداث اللي كيديروا. alors هنايا كاينه مدام بلوتو مادموزيل، هنا سي مادموزيل ميشونون، كاين اوسي فيكتورين تايوفير، كاينه مدام كوتور، مسيو بواري، et كاين بيونشون، فوتران، اوجين دو راستينياك et le père غوريو. هادو من بين الاشخاص اللي كاينين في هذه الإقامة هذه. غادي نشوفوا سي كو كاينين d'autres. alors quelques personnages émergent de ce groupe de pensionnaires. فالو شكون فوتران، غادي نشوفوا بالضبط فوتران ديجا قلنا، ولكن غادي نشوفوا دابا اش يكون. سي ان ميستيريو بونسيونير، يعني ميستيريو يعني غامض، بونسيونير يعني نزيل. دون كارونتين داني، يعني العمر ديال هاد فوتران هذا مثلا الا سولنا في شي كاستيون في الامتحان، هذا عنده 40 عام في هاد القصه هادي. alors qui se fait passer pour un ancien commerçant، اللي كيدعي انه هو واحد التاجر قديم. علاش هنا عطاونا هاد المعلومه هادي؟ عطاني نعرفوا سيكو هو ماشي تاجر قديم، وغادي تبان الحقيقه ديالو من بعد في القصه. alors Eugène de Rastignac اش يكون؟ هو fils d'une famille noble et des argentés de Charente venu faire son droit à Paris. alors هذا Eugène de Rastignac يكون ولد جا من واحد العائله نبيله، ولكن هاد العائله دي تعرضت للافلاس، يعني فقدت الثروه ديالها. دي زارجونتي جات من ارجون، مي دي زارجونتي يعني شي واحد فقد الفلوس ديالو اولا الثروه ديالو. من شارونت كيف ما قلنا هذه مدينه، فيني فار يعني جا باش غير يقرا القانون اولا الحقوق في باريس. alors il est également le père Goriot. le père Goriot هنا غادي نعطيو بعض الاوصاف ديالو. هو de 69 ans، عنده 69 عام، et qui mène une vie nocturne. هنا nocturne يعني هو كان تيعيش واحد الحياة ليلية، vie nocturne واحد الحياة ليلية. énigmatique يعني aussi mystérieuse، énigmatique يعني غامضة. il est le plus âgé de la maison Vauquer، يعني هو الكبير فيهم تمايا، هو الأكبر فيهم تمايا عمرا. alors il est aussi le plus ancien des pensionnats، كان اول واحد وصل، هو اول واحد سكن في هذيك الاقامه، يعني اقدم واحد فيهم. il y est arrivé en 1813، كان وصل هو لديك الاقامه في 1813 après s'être retiré de sa affaires، من تقاعد من الاعمال اللي كان تيدير. les premiers temps sa fortune et ses revenus lui permettaient d'habiter en premier étage de l'appartement le plus cossu de la pension. puis ses revenus diminuant mystérieusement. alors قال لك الثروه باش كان جا في الاول كان مكناتو باش انه يسكن في لو بروميير ايطاج دو لابارتمون. لو بروميير ايطاج كان هو الارقى وكان هو الاكثر راحه، ولكن ملي كتنقص، ملي كبدات لي ريفوني ولا العائدات ديالو كتنقص، لو فييوم اي مونتي ديتاج اون ايطاج، بدا يطلع ايطاج بايطاج، يعني بدا يطلع للفوق. الوغ في الاخير غادي يسكن هذا، يعني منو كيف ما تيقولوا تحت il est tout simplement في السطح. alors le vieil homme est monté d'étage en étage logeant dans des appartements les plus en plus modestes. يعني هاد les appartements اللي كيبدا ياخذ غادي تكون اكثر تواضعا شيئا فشيئا. il occupe actuellement une mansarde يعني بحال قلنا شي بيت او لا شي ابارتمون في السطح، يعني منو الشمس كيف ما كنقولوا. alors est devenu le bout émissaire. le bout émissaire عقلوا عليه مزيان، le bout émissaire هو كبش الفداء de la maison Vauquer. alors les autres pensionnaires commentent son infortune avec peu d'élégance et le soupçonnent de se ruiner. alors الناس الاخرين اللي كيشوفوا كيفقد الثروه ديالو كيعلقوا على يعني كيعلقوا كيهضروا فيه وكيقولوا بلي هو قريب انه يريب بهذا المصطلح هذا، يعني قرب انه صافي يتعرض للافلاس. alors le jeune ambitieux شكون هنا كنهضروا على Eugène de Rastignac، كان شاب طموح.
الوغ كان تيحلم بانه يدخل حتى هو في هذيك لا سوسيتي لا اوت سوسيتي باريزيان، حتى هو ينتمي لهذاك المجتمع العالي والراقي ديال باريس. الوغ غراس ا لا ريكومونداسيون دو سا طونت، يعني بفضل هذوك يعني التوصيات ديال الخاله ديالو اولا ديال العمه ديالو، il est invité à l'un des balles. هنا البال اللي كنقولوا ان بال يعني واحد الحفله اللي كيكون فيها الاكل وتيكون فيها الرقص عند شي شخص معين في دارو. الوغ هاد لو بال، هاد الرقص، هاد بلوتو هاد الحفل ديال الرقص، شكون اللي نظمو؟ مدام دو بوزيون، l'une des femmes influentes de Paris. هنا وحده من بين يعني النساء المؤثرات في هذاك المجتمع ديال باريس. Elle est éblouie par cette soirée et se prend la comtesse Anastasie de Restaud. Alors كان عجبه مزيان وكستمتع بهاد لا سواري هادي، ومن تما كيف ما كنقولوا طاح في الحب ولا elle est tombée amoureux de la comtesse Anastasie de Restaud. يعني ولا كيبغي هاد السيده هادي. شكون؟ اناستازي دو ريستو. اللي عقلتو هي البنت الكبيره دو بير غوريو، وتسمات دو ريستو حيت كتنتسب للكنيه ديال راجلها. Alors, il lui rend visite le lendemain, مشى عندها الغد ليه في الصباح باش يزورها، mais sa maladresse lui vaut d'être brutalement congédié par monsieur et madame de Restaud. ولكن هذيك الارتباك ديالو خلى ان هادو كيجريو عليه. شكون هنا؟ مدام بلوتو مسيو اي مدام دو ريستو. شكون هادو؟ يعني بات ومت راجل هاد اناستازي دو ريستو. ميم هنايا لاحظتوا راه كاينه الكنيه كتعاود دو ريستو، مدام دو ريستو. علاش؟ حيت هادو هذه الكنيه ديال بات ومت راجل اناستازي. Alors, Rastignac se rend alors chez Madame Bozillon, où se trouve également la duchesse de Langeais. هنا عاود تاني بيرجع عند مدام بوزيون، وهي اللي كانت تعطيه نصائح وكانت يعني كتوريه اش يدير. رجع عندها وتما لقى شكون؟ لا دوشيس دو لونجي. لا دوشيس يعني دواقه، يعني واحد اللقب كيتعطى الاشخاص اللي كينتميو واحد الطبقه عاليه، بحال كنقولوا مثلا لو كونت، لو بارون، لو روا. هادو كلهم يعني واحد الالقاب اللي كتعني الاسياد ديال واحد المجتمع معين. alors cette visite يعني هاد الزياره هادي lui permet de résoudre l'énigme du père Gorion. يعني هاد الزياره هادي اللي دار عند مدام بوزيون مكناتو باش انه يفك هذاك اللغز ديال لو بير غوريو، حيت هو بالنسبه ليه باقي ما كيعرفش شكون يكون هاد لو بير غوريو. هي واحد الشخص اللي عايش بوحدو وعايش واحد الحياه اللي هي غامضه تحت ما تعرفوا، ولكن هاد اوجين دو راستينيا غادي يعرف من خلال هاد الزياره هادي اشنو هو لو بير غوريو واشنو وقع له. الوغ لي دو ارستقراط بلوتو، الوغ هاد الجوج الارستقراطيات، هاد الجوج العيالات سو بروبوز دو لوي ريلاتي لو درام دو فيي هوم. الوغ يعني بقاو تيعاودوا له هاد القصه ديال هاد السيد هذا، يعني ديال لو بير غوريون. اشنو تيقولوا؟ هنا عندنا دو بوين. هذا سي ان اونسيان نيغوسيون. هذا لو بير غوريو راه واحد التاجر قديم افي فورتون بوندون لا ريفولوسيون، اللي كان دار ثروه كبيره ودار لاباس في الوقيته ديال الثوره. هنا il a consacré tout son argent au bonheur de ses deux filles. alors كان كرس هذيك الثروه ديالو كلها هي في سبيل السعاده ديال جوج بناتو. شكون؟ اناستازي ليني، ديجا قلنا ليني هي البنت الاكبر او الكبرى، اي دولفين لا كاديت يعني البنت الصغيره ولا اللي تابعه الكبيره. alors après leur avoir offert une belle éducation، من بعد ما قراهم مزيان، et leur avoir constitué un dot، خلص عليهم واحد لا دوت اللي هي كبيره. كنا لا دوت هي واحد المبلغ كيتعطى لهذاك الراجل اللي بيتزوج بالبنت. il a marié Anastasie، جوز اناستازي لو كونت دو ريستو، جوز اناستازي لو كونت دو ريستو. داكشي علاش ولات تتسمى اناستازي دو ريستو. ودولفين زوجها لو بونكيي نوي سان جون، داكشي علاش حتى هي ولات تتسمى دولفين دو نوي سان جون. Alors, tant que le père Goriot mettait sa fortune à la disposition de ses filles, ses gendres le ménageaient. Le père Goriot quand يحط هاد الثروه ديالو يعني راه الاشاره ديال بناتو، سي جوندر يعني رجال بناتو اشو كيديروا؟ كانوا تيحترموه، كان تيقدروه. مي مانتونون كي لا ديفيكولتي فينانسيير، من بعد ما عنده مشاكل ماليه، il ne lui manifeste qu'une indifférence، يعني ما بقاش كيبين له الا
عدم الاكتراث والاحتقار le mépris. الاحتقار هو le mépris. Alors il n'hésite pas à l'évincer وما يعني ما ترددوش انه يجريو عليه ويلوحوه. Alors ceux qui désespèrent le pauvre homme هادشي اللي خلى هاد le pauvre homme يفقد الامل, il désespère يعني يفقد الامل, qui a voué toute sa vie à ses deux filles. هذا الرجل هذا اللي كان كرس حياته كلها هي وعطى حياته كلها هي والثروه ديالو لجوج بناتهم. Alors Rastignac est ému jusqu'aux larmes par ce récit. الان هنا راه غير كنسمعوا القصه ديال لو بير غويو يعني على لسان هذوك جوج عيالات هذوك الارستقراطيات, حيت هادو كيعاودوا دابا شنو واقع لو بير غوريو لا راستينيا او لا اوجين دو راستينياك. الوغ ملي سمع هاد الهضره هادي لي مي جوسكو لاغم لي لاغم يعني الدموع يعني اضطر لدرجه انه بدا تيدمع. الوغ مدام دو بوزيون prend prétexte de cette histoire pour donner à Rastignac ce conseil. يعني خدات يعني كيف ما نقولوا كانت هذه فرصه ليها باش انها تعطي واحد لو كونساي, واحد النصيحه لغاستينياك. شوف واش هذه النصيحه هذه قالت له arrivé par les fins اقترحت عليه lui suggère de tenter sa chance auprès de Delphine. قالت له ودي دابا طونتي لا شونس ديالك مع دلفين, يعني البنت الصغيره كان ديجا طونطا لا شونس ديالو مع الكبيره, دابا قالت له عاود طونتي لا شونس ديالك مع الصغيره دلفين دوني سان جون لا سكوند في دو بير غوريو, يعني البنت الثانيه ديال لو بير غوريو. Alors, de retour à la pensière, plutôt à la pension Vauquer, ملي رجع لهذيك داك النزول ديال فوكر, Eugène décide d'apporter son soutien. قرر انه يجيب الدعم ديالو لو بير غوريو, يعني يدعمو غير معنويا كيف ما كنقولوا. Alors, ayant besoin d'argent, elle écrit également à sa mère et à ses sœurs pour leur demander et de lui adresser leurs dernières économies. وحيت كانوا خاصين فلوس كان كتب يعني صيفط للمو خواتاتو باش يصيفطوا له فلوس من هذاك يعني من هذاك الشيء اللي وفروا. الوغ فوتران اللي كنا ديجا هضرنا عليه اش يكون, يعني واحد الشخص اللي كيدعي انه ان اونسيان نيغوسيون, يعني واحد التاجر قديم, غادي نعرفوا سي كو ماشي تاجر قديم وغادي تبان الحقيقه ديالو من بعد وبلا ما نحققوا الاحداث. الوغ كي ديفين لومبيسيون اللي كان تيعرف بلي غاستينياك هو واحد الشاب طموح, اقترح عليه لوي بروبوز ان مارشي, اقترح عليه واحد لافير. اشنو هاد لافير هادي؟ هو سيدوير فيكتورين تايوفير, غادي يمشي غري وحده سميتها من بين الشخصيات هنا سميتها فيكتورين دو تايوفير. علاش غادي يغريها؟ غادي نعرفوا علاش. فهاديك الوقيته فاش هو غادي يغريها غادي يحاول انه يتزوج بها, اش غيدير فوتران براسو اي لوي سو شارج ديليميني سون فرير باش انه يقتل خوها. علاش؟ حيت خوها هو لو سول اوبستاكل دو لوبتونسيون باغ لا جون في دان هيريتاج فابولو. حيت هاد فيكتورين تايوفير الا مات خوها غادي تقدر تورث, وملي غتورث يعني هي غادي تخلص واحد المبلغ, واحد لا دوت غادي تعطيها, نقدر نقولوا حنا صداق غادي تعطيه اوجين دو راستينياك. الا عطاتو لوجين دو راستينياك غادي يقدر انه يدور مع فوتران. الوغ فوتران جاب واحد لافير, اقترح على اوجين دو راستينياك باش انه ياخذ واحد لابا ولا واحد النسبه باش يربحها من هاد لافير هادي. الوغ راستينياك يبوزغي, يعني راستينياك غادي يتزوج بهادي وغادي يستافد من هذيك لا دوت اللي غتعطيه ديال مليون, يعني غيطلب منها واحد المليون في صداق بين قوسين. الوغ سون اوبليي دوفرير بلا ما ينسى باش انه يعطي افوتران, يعطيه اون كوميسيون, يعطيه واحد النسبه, واحد لابار ديالو دو 200,000 فرانك, يعني 200,000 فرانك. يعني هذيك مليون غادي ياخذ منها 200,000 فرانك وغادي يعطيها لفوتران هذيك صاحب هذيك الفكره. الوغ فاسيني بوي انديني, في الاول كانت عجباتو الفكره, شكون اوجين دو راستينياك كانت عجباتو الفكره, من بعد اللي انديني حس بواحد يعني ما بقاش عجبها الفكره, وبالتالي اشنو دار؟ الريفوز, يعني رفض هاد سو باكت ديابوليك, يعني هاد الفكره هادي نقدر نسميها هاد الفكره جهنميه ولا فكره شيطانيه. Vautrin lui laisse 15 jours pour réfléchir, ولكن Vautrin يعني ما يقيسش, قال لي انا نخلي لك 15 يوم فاش تفكر في هذا الشيء اللي قترحته عليك. Alors le jeune étudiant شكون هنا؟ دائما اوجين دو راستينياك, حيت قلنا جا لباري باش يقرا, بالتالي تسمينا طالب. الوغ هادشي الطالب الشاب il préfère suivre les conseils de la vicomtesse
دو بوزيون. يعني فضل انه يبدا يسمع النصائح ويتبع النصائح والتوجيهات ديال مدام بوزيون ويفوت عليه هذاك فوتخا. الوغ il l'accompagne au théâtre italien. مشى معاه هذا لو تياتر ايطاليان مسرح ايطالي وتمايا il se fait présenter Delphine دوني سان جون. ما تلاقى مع دولفين دوني سان جون بنت صغيره ديال لو بير غوريو وتمايا il fit une cour assidue à la jeune femme. يعني بحال قلنا تغزل بها وتودد ليها. de retour à la pension اللي رجع لا بونسيون النزول Rastignac rend visite au père Goriot. يعني مشى عند لو بير غوريو et lui raconte par le menu يعني par le détail au détail. يعني حكى ليه كاع بالتفاصيل هذيك اللقاء اللي جمعوا بدولفين يعني اللي جمعوا ببنته. ému يعني تأثر le vieil homme qui croit toujours au bon sentiment de ses filles encourage. يعني ملي تأثر وفرح بهذا الشيء هذا شجع غاسينياك باش انه يحاول ما امكن يعاود يتلاقى معها مرات اخرين. Alors une vraie complicité s'installe. كاين واحد بحال قلنا واحد الشراكه ما بيناتهم واحد التواطؤ ما بينات هذوك الجوج. شكون؟ Eugène de Rastignac ou le père Goriot. Alors Eugène de Rastignac devient l'amant de Delphine ولا العشيق ديال de Delphine Denis Saint-Jean. Alors il ne tarde pas à découvrir ses difficultés financières ولكن بعد ما ولا العشيق ديالها ولا اكتشف انها سيده في محنه يعني كتعيش واحد المحنه. علاش؟ لانها يعني عندها مشاكل ماليه. يعني كيف ما كنقولوا بدات تفقد الثروه ديالها. علاش؟ حيت هي قالت ليه lui confie que son mari s'est accaparé de sa fortune que هذاك الراجلها احتكر لها قام باحتكار ديال الثروه ديالها دا لها الثروه ديالها وما خلاش لها حتى اون ريسورس بيرسونيل. يعني ما خلاش لها شي مورد لا تاخذ منه الفلوس. الوغ شنو طلبات منه؟ il lui demande également de jouer pour elle à la roulette. يعني بحال طلبات منه باش انه يلعب القمر. شنو دارت له؟ avec les 100 francs عطاتو 100 فرانك وهاد 100 فرانك غاسينيا بارفيان غانيي وقدر انه يربح ليها حيت هو لعب ليها وقدر انه يربح غادي يربح 7000 فرانك. يعني غادي يربح 7000 فرانك. مزيان ب 100 فرانك قدر انه يربح 7000 فرانك. الوغ فو مافي سوفي قالت لي ترى نقدتيني. lui confie-t-elle يعني هي قالت لي راك نقدتيني و il lui avoue en même temps l'échec de son mariage وعاوتاني اعترفت ليه بلي هذاك المارياج بينها وبين هذاك لو بارون وكاع هذوك التضحيات اللي كان قام بها باها يعني على ودهم هي واختها. ما داكشي كله هو يعني فشل. انا ليشيك كنقصدوا به الفشل. alors de retour chez madame Vauquer يعني عاود هنا ما كنقصدوا به هنا بالضبط النزول. Eugène de Rastignac apprend la nouvelle du au père Goriot. عاوتاني جاب هذه الاخبار الجديده يعني بلي هذيك السيده كتمر في واحد الازمه ماليه. alors le vieil homme est désespéré à d'apprendre les soucis financiers de sa fille. هاد عاوتاني هاد لو vieil homme يعني كنقصدوا به هنايا مول 69 عام اللي هو لو بير غوريو عاوتاني تاثر وفقد الامل ملي عرف بلي بنته كدوز من دي سوسي يعني دي بروبليم فينانسي مشاكل ماليه. alors il souhaite saisir la justice pour lui permettre de retrouver sa fortune. alors كانت يتمنى باش انه يلتجئ للعداله باش انه يعاود ياخذ الثروه ديالو. alors هنا Rastignac prend goût aux soirées parisiennes. Rastignac ولا عجبو هذوك لي soirées parisiennes هذوك الامسيات وهذوك الليالي ديال باريس. mais il dépense beaucoup d'argent et se montre beaucoup moins chanceux au jeu. لكن تينفق بزاف المال هو باش يعيش في هذاك المجتمع الراقي وهذا كينفق بزاف المال. حنا عارفين ان الريسورس ديالو هي خواتاتو امو اللي كيصيفطوا له. الوغ هنا ما كيربحش دائما. علاش؟ حيت تينفق بزاف الاموال وما كيقدرش انه يبقى في هذاك ينتمي لهذاك المجتمع الراقي. الوغ هنا il mesure combien d'argent est essentiel pour imposer dans la haute société parisienne. هنا عارف بلي راه
غادي يخصو بزاف د الفلوس باش انه يفرض راسو حتى هو في هذيك لا اوت سوسيتي